Audio Jungle. Salam alaikum, dans la vidéo on va faire une correction d'examen d'analyse mathématique des groupes A, B, C et D. Donc l'examen quand se forme deux parties, partie 1 à la fonction d'une seule variable, ou partie 2 à la fonction de deux variables et optimisation. Donc la première partie, on considère la fonction f définie par f de x est égal à racine de x carré moins x. Donc la première question, le domaine de définition de f est, on a 4 choix. Donc la domaine de définition comme x appartient à R tel que وفي هذا الحال عندنا غاسين دونك كناخذ ما بداخل الغاسين خصو يكون اكبر او يساوي صفر. دونك هادي نحاولوا نحلوا على شكل معادله دونك x كاري موان x ايكال زيرو. دونك هادي سوا نديرو لها دلتا سوا نعملوا واحد المعادله من الدرجه الثانيه. الا عملنا غنحصلوا على x عامل لي x ناقص واحد كتساوي صفر، يعني سوا x ايكال زيرو او بيان x موان 1 ايكال زيرو، يعني سوا x ايكال زيرو او بيان x ايكال 1. دونك هادي حدوديه من الدرجه الثانيه غنديروا لها جدول الاشاره ديالها. دونك نقولوا خارج الجدرين إشارة أ وداخل الجدرين عكس إشارة أ، وإشارة أ هي واحد حيت واحد نضرب في إكس كاري دونك بليس موان. دونك حنا في لا كونديسيون شنو كيهمنا؟ هاد إكس كاري موان إكس خصو يكون أكبر أو يساوي صفر. هو فين موجب؟ في هاد البارتية من موان لانفيني زيرو وكذلك من واحد بليس لانفيني. دونك لا دومين ديفينيسيون سي دو من موان لانفيني زيرو إونيون أن بليس لانفيني. دونك لا ريبونس صحيحة سي دي. Pour la deuxième question, la limite plus l'infini de f de x est égale à a. Donc la limite plus l'infini de f de x est égale à la limite plus l'infini de racine x carré moins x وكيساوي plus l'infini. علاش؟ حيت في هاد الحالة خصنا ناخدو ما بداخل الجذر هو اللي نحسبو ليه لا ليميت. دونك لا ليميت plus l'infini de x carré moins x هادي حدودية كناخدو أكبر حد، دونك سي لا ليميت plus l'infini de x carré. و لا ليميت plus l'infini de x carré راه سي plus l'infini، حيت plus l'infini au carré هي plus l'infini. عاد كنرجعو وكنديرو غاسين الريزلت اللي خرجت لنا، يعني غاسين plus l'infini راه هو plus l'infini. Donc la réponse c'est E. Pour la troisième question, au voisinage de moins l'infini, la courbe CLF admet la symptote oblique d'équation. Donc طالبين نجبدو معادلات المقارب المائل، يعني y تساوي ax plus b. دونك خصنا اول حاجه نحسبوا لا ليميت في لانفيني ويخرج لنا لانفيني ديال اف لي اكس، ومن وراها كنمشيو نحسبوا لا ليميت لانفيني ديال اف لي اكس على اكس وخصو يخرج لنا عدد ا كيخالف الصفر، ومن وراها كنمشيو نحسبوا لا ليميت يعني لانفيني ديال اف لي اكس ناقص ا اكس وخصو يخرج لنا واحد العدد بي كيخالف لانفيني. Donc la limite moins l'infini de f de x, c'est la limite moins l'infini de la racine x carré moins x qui est plus l'infini. On est l'interprétation علاش راه اولا الكومونتير علاش بنفس المبدا ديال لا كيسيون اللي كانت قبل، حيت لا ليميت موان لانفيني ناخدو داخل الجذر. دونك اكس كاري موان اكس لا ليميت ديالو حدوديه غناخدو اكبر حد. دونك لا ليميت موان لانفيني ديال اكس كاري وموان لانفيني او كاري سي بليس لانفيني. دونك راسين بليس لانفيني سي بليس لانفيني. Donc la limite quand x tend vers moins l'infini de f de x sur x, c'est la limite moins l'infini de la racine x carré moins x sur x. وهذه ديجا حسبنا لا ليميت لقيناه بليس لانفيني. دونك بليس لانفيني على موان لانفيني شكل غير محدد. دونك خاصنا نديرو شي طريقه باش نتخلصوا من هذا الشكل غير محدد. دونك الا عملنا هنا الوسط باكس كاري غتولي عندنا لا ليميت موان لانفيني ديال الراسين اكس كاري عامل لي 1 موان 1 سور اكس. وكاين واحد الخاصيه كتقول لنا بلي راه غاسين ا فوا بي راه هو غاسين ا فوا غاسين بي. دونك تولي عندنا هي غاسين اكس كاري فوا غاسين ديال 1 ناقص واحد على اكس. دونك كاين اللي غادي يمشي غير يختزل، يعني يقولك غتمشي او كاري مع الجذر وغتبقى لنا اكس، وغلط. راه هي يعني جذر اكس كاري في لا ليميت راه هي القيمه المطلقه دو اكس، وفي هذه الحاله سوا غتدخل يعني القيمه المطلقه دو اكس سوا كتساوي ناقص اكس الا كان اكس قطعه من زيرو، او لا كتساوي اكس الا كان اكس اكبر قطعه من زيرو. بطريقه اخرى يعني على اليسار من الزيرو موان وانت هابط حتى لموان لانفيني راه غادا تخرج القيمه المطلقه دو اكس بناقص اكس. هادي كنعني بها اكس اصغر قطعه من الزيرو، يعني صغر قطعه من الزيرو، من زيرو موان حتى هابط لتحت، ومن زيرو بليس وانت طالع حتى البليس لانفيني غادا تخرج باكس. وحنا في هاد الحاله حنا في موان لانفيني، دونك القيمه المطلقه دو اكس غتخرج بناقص اكس. دونك كتولي هي لا ليميت موان لانفيني ديال ناقص اكس عامل يعني ناقص اكس غاسين ديال 1 موان 1 سور اكس. دونك نختزلو اكس مع اكس تبقى لنا هي لا ليميت موان لانفيني ديال ناقص غاسين 1 موان 1 سور اكس. دونك 1 سور لانفيني زيرو، دونك كتبقى عندي غاسين 1 غاسين 1 سي 1 مع موان اللي كاينه قبل غتبقى هي موان زيرو. هذا هو ا. دونك من وراها كنمشيو نحسبوا لا ليميت موان لانفيني ديال اف اكس ناقص ا اكس. دونك راه هو لا ليميت موان لانفيني ديال غاسين اكس كاري موان اكس ناقص ديال القاعده عاد ناقص ا اكس، يعني ناقص اكس غتساوي لا ليميت موان لانفيني ديال غاسين اكس كاري بلس اكس. دونك حتى هادي اللي حسبنا نيشان غنلقاو شكل غير محدد. دونك غنمشيو نديرو المرافق. دونك نلقاو لا ليميت موان لانفيني ديال غاسين اكس كاري موان اكس بلس اكس عامل لي غاسين اكس كاري موان اكس موان اكس سيغ غاسين اكس كاري موان اكس موان اكس. دونك اللي ضربنا فيه قسمنا عليه باش نديرو المرافق.
دونك هنا راه عندي بحال عندي ا بلس بي عامل لي ا موان بي، وهذه متطابقة هامة اللي هي ا او كاري موان بي او كاري. دونك غتولي عندي غاسين اكس كاري موان اكس او كاري موان اكس كاري. دونك هنا غتبقى عندي اكس كاري موان اكس، وهنا ناقص اكس كاري. دونك هادشي ناقص، هادشي اكس كاري مع ناقص اكس كاري تبقى عندي ناقص اكس على المرافق اللي درناه. دونك لتحت نعملو تاهي باكس كاري وغنوصلو فواحد الريزلطا فينال اللي هي ناقص اكس غاسين ديال ان موان ان سيغ اكس موان اكس. دونك لتحت نقدر نعمل بناقص اكس، اللي عملت بناقص اكس تولي عندي ناقص اكس عامل لي غاسين ان موان ان سيغ اكس بلس ان. دونك هادشي ناقص اكس مع ناقص اكس غتبقى عندي لا ليميت موان لانفين ديال ان سيغ غاسين ان موان ان سيغ اكس بلس ان. دونك ان سيغ لانفيني زيرو، دونك تبقى عندي غاسين ان سيغ ان، ان بلس ان سي دو يعني ان سيغ دو، هذا هو بي. دونك إيكغيك تساوي ا اكس بلس بي يعني إيكغيك تساوي ناقص اكس بلس ان سيغ دو، ولا ريبونس صحيحة هي ا. دونك بور لا كاتريام كيسيون قلنا بور توت اكس دون دي دو اف اف بريم دي اكس ايكال ا. دونك نحسبو يعني الاشتقاق الاول. دونك اف بريم دي اكس يعني خصنا نديرو البريم ديال لا فونكسيون ديالنا، يعني البريم ديال غاسين اكس كاري موان اكس. دونك ملي تكون عندي الغاسين، دونك غاسين اي البريم ديالو راه هو اي بريم سيغ دو يعني غاسين اي. دونك غنشتقو ما بداخل الجذر، يعني غنعطيو اكس كاري ناقص اكس بريم على جوج جذر اكس كاري ناقص اكس، وتعطينا هي 2 اكس موان 1 سيغ 2 غاسين اكس كاري موان اكس، ولا ريبونس صحيحة سي سي. Donc pour la cinquième question, en dressant un tableau de variation, laquelle des affirmations suivantes est vraie. Donc طالبين منا نديرو جدول التغيرات ديال الدالة. دونك خصنا نستعنو بالمشتقة. دونك عندنا المشتقة شحال لقينا هي 2 اكس موان 1 سيغ 2 غاسين اكس كاري موان اكس. دونك الاشاره ديال هذا الاشتقاق راه هو اشاره جوج اكس ناقص واحد، غير جوج اكس ناقص واحد بوحدها. علاش؟ حيت داكشي اللي كاين لتحت اللي هو جوج غاسين اكس كاري موان اكس راه اكبر قطعا من صفر كلكو سوا اكس ابارتينان دي دو اف، حيت الجوج راه موجب والغاسين ديما موجب، وموجب في موجب راه ديما غيعطينا شي حاجه اللي هي موجبه. دونك خصنا نشوفو غير الاشاره ديال الفوق كي دايره. دونك الا بغينا نعرفو الاشاره ديال الفوق نحلو على شكل المعادله. دونك جوج اكس ناقص واحد كتساوي زيرو، دونك نلقاو اكس كتساوي واحد على جوج. دونك الا جينا درنا يعني الاشاره ديال الاشتقاق فين كينعدم في واحد على جوج. دونك على اليمين اشاره ا وعلى اليسار عكس اشاره ا. دونك عندنا ا هي جوج، دونك تكون هنا بليس وهنا موان. دونك ملي كان الاشتقاق سالب الداله كتكون تناقصيه، ولا كان الاشتقاق موجب الداله كتكون تزايديه. وهنا حطيت هادو ديجا حاسبين لي ليميت ديالو، كنا لقينا بليس لانفيني بليس لانفيني. دونك فوالا مي اتونسيون، حنا الداله عندنا معرفه غير من موان لانفيني لزيرو ومن واحد لبليس لانفيني. دونك دابا نقدروا نكومونتيو. دونك قالك اف اي كرواسون سيغ ان بليس لانفيني. دونك من واحد بليس لانفيني فريمون راه يعني اف راه كرواسون. قالك اف اي دي كرواسون سيغ موان لانفيني زيرو، ومن موان لانفيني زيرو راه حتى اف لي اكس راه هادي كرواسون. دونك صحيحه. قالك اف اي كرواسون سيغ موان لانفيني زيرو، غلط العكس. وهنا قالك عاوتاني العكس، يعني دونك لي ريبونس صحاح هما ا اي بي. Pour la sixième question, pour tout x dans t de f, f second x égale à a. Donc نحسبوا الاشتقاق تاني، يعني نعاود نشدو الاشتقاق الاول نديو ليه البريم. دونك في هاد الحاله غتولي عندي داله على داله، دونك اي على في، دونك هي اي بريم في في ناقص في بريم في اي على في او كاري. دونك الاشتقاق ديال جوج اكس ناقص واحد نضرب في المقام ناقص الاشتقاق ديال المقام في البسط على المقام او كاري. دونك جوج اكس ناقص واحد البريم ديالها راه هو جوج، دونك كتولي جوج عامل جوج غاسين اكس كاري موان اكس ناقص هنا في هاد الحاله عندي هذا خصني ندير ليه البريم. دونك جوج عدد ثابت غيبقى، وغنمشي ندير البريم ديال غاسين اكس كاري موان اكس، وغاسين اكس كاري موان اكس راه هي اف دي اكس، والبريم ديالها راه لقيناه هو اف بريم دو اكس. لا عفوا هادي هي اف لي اكس، دونك البريم ديالها راه هو اف بريم دو اكس. دونك كتولي عندنا ناقص جوج اف بريم دو اكس عامل جوج اكس ناقص واحد، ولتحت راه تولي هي جوج كاري فوا غاسين اكس كاري موان اكس الكل او كاري. حيت عندنا واحد القاعده كتقول لك بلي راه ا بي على بويسونس ان كنشرح لهم الان، دونك كتولي عندنا ا على بويسونس ان في بي على بويسونس ان. دونك فوالا نعوضو هنا اف بريم دو اكس بالقيمه ديالها. دونك غنختزلو جوج مع جوج، وهنا جوج اكس موان ان في جوج اكس موان ان راه هي جوج اكس موان ان او كاري على غاسين اكس كاري موان اكس. دونك الا وحدنا المقامات دونك كتولي عندي 4 غاسين اكس كاري موان اكس فوا غاسين اكس كاري موان اكس ناقص جوج اكس موان زان الكل او كاري. دونك وعارفين بلي عندنا غاسين ا فوا غاسين ا، يعني بحال جذر جوج في جذر جوج راه هي جوج. دونك حتى غاسين اكس كاري موان اكس في غاسين اكس كاري موان اكس راه هي اكس كاري موان اكس. دونك كتولي عندي 4 عامل اكس كاري موان اكس ناقص جوج اكس ناقص واحد على الكل كاري على نفس داكشي اللي كان عندنا. دونك فوالا هنا متطابقة هامة من الدرجة الثانية، إلا نشرناه نلقاو هي 4 اكس كاري موان 4 اكس بليس 1 او كاري. دونك فوالا هذا هو السطر اللي وصلنا ليه. دونك إلا نشرنا هادشي كامل غتولي عندي 4 اكس كاري ناقص 4 اكس
ناقص 4 إكس كاري زائد 4 إكس ناقص 1. دونك هادشي عندي 4 إكس كاري مع 4 إكس كاري و 4 إكس مع 4 إكس. دونك غتبقى عندي ناقص 1 على هاد الغاسين. وكاين واحد الخاصية كتقولك إلا عندي أ أس إن على بي راه هي نفسها جذر أ أس إن من رتبة بي. فهاد الحالة عندي هنايا بي هو عندي هو جوج، حيت هذا جذر تربيعي. دونك هنا كاين جوج واخا متكونش مكتوبة راه هنا راه جوج. دونك هنا راه جوج، هذا بي هو جوج ياك. وهنا عندنا أ راه هو إكس كاري موان إكس، هاد إكس كاري موان إكس راه كله مرفوع أس واحد، يعني إن هو واحد. دونك إلا بغيت ندوز من الجذر الكتابة ديال الأس غتولي عندي هي إكس كاري ناقص واحد أس إن اللي هو واحد على جوج. دونك غتولي عندي إكس كاري ناقص إكس أس واحد على جوج، والفوق يبقى عندي ناقص واحد. دونك إلا ضربت في يعني ضربت غتولي عندي ناقص واحد على هادشي في واحد على هادشي، يعني أ على بي على سي على دي راه هي أ على بي في دي على سي. دونك غتولي عندي ناقص واحد على 4 إكس كاري ناقص إكس فوا إكس كاري ناقص إكس أس واحد على جوج. هنا عندهم نفس الأساس، يعني كنحتفظو بيه وكنجمعو الأس. هنا كاينه واحد، هنا كاينه واحد على جوج. دونك المجموع ديالهم هو واحد زائد واحد على جوج غيعطيني 3 على جوج. دونك هذا هو لو شوا اللي عندنا في الاقتراحات. ونقدروا ديك الساعة نعاودو نرجعو من هاد لا فورم الفورم ديال الغاسين. دونك هنا ان هو 3 و بي هو جوج. دونك الا رجعنا غتولي عندي هي غاسين ديال اكس كاري ناقص اكس اس 3 من رتبه جوج. والرتبه جوج ما كنكتبهاش حتى تكون رتبه 3 ولا 5 عاد نقدر نكتب هنا 5 3، اما الا كان جوج ما كتكتبش حيت هذا اصلا هو جذر تربيعي. دونك الريبونس الصحيحه هي ا. دونك في لا كيسيون 7 قالنا لاكيل دي افيرماسيون سويفون اي فري. وهنا كنشوفو كونكاف كونفيكس، يعني هنا خصنا نديرو يعني ندرسو لا كونفيكسيتي ديال هاد الفونكسيون. دونك غنستعنو بالشقاق الثاني. دونك عندنا الشقاق الثاني يعني اف سكون لي اكس عفوا انا ماشي سي كيساوي ناقص واحد على 4 غاسين اكس كاري موان اكس الكل اس 3. هذا راه اصغر قطعا من الصفر. علاش؟ حيت راه ناقص واحد راه صغر قطعا من الصفر يعني عدد سالب. وهاد 4 راسين شي حاجه، 4 عدد موجب والراسين راه موجب. دونك موجب في موجب ديما موجب. دونك سالب على موجب راه يعطينا عدد اللي هو سالب. بما ان الشقاق الثاني سالب الوغ اف اس ستريكتومون كونكاف. كون كان الشقاق الثاني موجب راه ديك الساعه نقولو كونفكس. دونك لا ريبونس صحيحه سي ا. Pour la huitième question, la valeur de l'intégrale u, qui est من واحد لجوج ديال جوج x ناقص واحد f li x ديال x est égal à a. Donc, نحطو l'intégrale. Donc, f de x نعوضوها بلا valeur ديالها تولي عندي غاسين x كاري موان x ديال x. دونك ندوزو من لا فورم ديال الغاسين للبويسونس. دونك غتولي عندي 2x موان 1 في عامل x كاري موان x الكل أس واحد على جوج. هنا كاينه واحد الخاصية إلا كانك اللي شفنا i بريم مضروبه في الاي على بويسونس ان راه الاصليه ديالها هادي. ولا لاحظتوا بلي راه هي اي هي اكس كاري موان اكس ياك. وهنا اللي كاين هنا راه البريم ديالها راه اللي هو شحال اللي درتي للشقاق ديال اكس كاري موان اكس غتعطيك 2 اكس موان 1. دونك هات البريم مضروب في الاصليه ديالو على بويسونس ان. دونك الا بغينا نجبدو الاصليه ديال هادشي كامل راه هي اي على بويسونس ان بلس ان على ان بلس ان. دونك غتولي هي اكس كاري موان اكس اس واحد على جوج نزيد اللي هو نزيد الاس واحد ونقسم على داكشي اللي حصلت عليه. دونك غتولي عندي هي اكس كاري موان اكس اس 3 على جوج على 3 على جوج. دونك وحيد دزت من هاد الرمز حيت هنا في هاد الحاله كان عندي غير اف. دونك هنا دزت الكون اف دزت الاصليه. دونك كندير هاد المعقوفات. دونك هاد 3 على جوج راه تولي هي جوج على 3 في نفس الشيء يعني غاسين اكس كاري موان اكس عفوا على اكس كاري موان اكس اس 3 على جوج. دونك هادي نقدروا نرجعوها على شكل عاوتاني غاسين. دونك غتولي هي 2 غاسين اكس كاري موان اكس على بويسونس 3 سور 3 من واحد لجوج. دونك صافي وصلت لا فورم فينال ديالها. دونك دابا نحسب المره الاولى كنعوض بجوج وكندير ناقص عاد كنعوض بالواحد. دونك كنعوض المره الاولى بجوج غتولي عندي جوج غاسين ديال 2 كاري موان 2 على بويسونس 3 سور 3 ناقص عاد كنعوض عاوتاني بالواحد. دونك 2 في غاسين 1 او كاري موان 1. دونك 1 موان 1 سي 0. دونك غاسين 0 كلشي هنا غيمشي 0. دونك كتبقى عندي غير هنا. دونك جوج او كاري هي 4. 4 ناقص جوج هي جوج. جوج اس 3 هي 8. دونك كتولي عندي 2 غاسين 8 سور 3 موان 0. وهذا غاسين 8 راه هي غاسين يعني غاسين 4 فوا 2. عارفين بلي غاسين ا فوا بي. دونك نفرقو الجذر. دونك غتولي هي 2 غاسين 4 فوا غاسين 2 سور 3 وغاسين 4 سي 2. دونك 2 فوا 2 هي 4 racine 2 sur 3. Donc la réponse A est D. Pour la 9e question, par le changement de variable t est égal à ln x, l'intégrale u من واحد ل e d de x sur x عامل واحد plus ln x شحال كيساوي. دونك ملي كنديرو changement de variable هاد لي بوغ من واحد ل e راه كيتبدلو ياك. وهاد ln x دونك غادي نعوضوها بالتي باش دونك يولي الفاريابل عندي هو تي. وهنا ما خصهاش تبقى عندي 2 دي x خصها تولي عندي دي دو تي. دونك خصني نلقى شي فورم دو دي دو تي.
دونك باش كنلقى شي فورم دو دي دو تي، دونك البوان دو ديبار ديالي انني كنشد دي دو تي، يعني ديك الفاريابل اللي درتو، يعني كنشقو بارابور اكس. دونك تي هذا غادي نشقو بارابور اكس، يعني دي دو تي ديريفي دو تي بارابور اكس، دونك يعطيني هو الشقاق ديال ال ان اكس بويسكو تي هو ال ان اكس، دونك غنشقو بارابور اكس. دونك تولي عندي دي دو تي على دي دو اكس شحال كتساوي؟ واحد على اكس، حيت الشقاق ديال ال ان اكس هو واحد على اكس. من هنا دي دو تي شحال كيساوي؟ كيساوي دي دو اكس سور اكس. دونك هاد دي دو اكس سور اكس كامله غادي نعوضها بالدي دو تي. فوالا ها اول ايطاب ياك. دوزيام ايطاب خاصني هاد لي بون نبدلهم. دونك ملي كان اكس كيساوي واحد، يعني هنايا اكس كان كيساوي واحد، دونك تي غادي يساوي الان ونعوض هنا بواحد، دونك الان واحد اللي هو زيرو. وكذلك ملي كان اكس كيساوي او، دونك تي غادي يساوي الان او، الان او هو واحد. دونك هنا بدلت هاد جوج تا همايا. دونك الانتيغرال هادي اللي كان عندي غادي يولي هو الانتيغرال من زيرو لواحد، ما يبقاش من واحد لاو. وهنا دي دو تي دي دو اكس على اكس غنعوضوها كامله بدي دو تي. شنو غتبقى؟ تبقى واحد على واحد بليس ال ان اكس، و ال ان اكس غنعوضوها بتي، دونك كتبقى هي واحد على واحد بليس تي. دونك الا جينا نكتبوا واحد العباره اخرى هنا، الا درنا واحد بليس تي بريم راه هي نفسها هادي، دونك هادي راه كتساوي هادي، حيت الا شقينا هادشي غنلقاو في الاخر واحد. وهادي فاش فكراتنا؟ حيت ملي الا كانت عندنا ال ان اي، شنو هو البريم ديالها؟ راه هو اي بريم على اي. دونك فوالا، يعني هاد الشقاق اللي حصلنا عليه راه الاصليه ديالو هو ال ان. دونك من هنا كنستنتجو بلي راه الاصليه ديال هاد الشيء اللي مكتوب عندنا هنا راه هو الان واحد بلس تي، حيت درنا الشقاق ديال هادي هي اللي غنوصلو لهنا. دونك راه هاد الرمز ملي كنكون كاتبين بحال هكا، بحال كاتبين اف صغيره، وملي كندوز لهاد الرمز راه دزنا الاف كبيره. دونك راه حيت لا شقيت هادي غادي نرجع لهنايا. دونك فوالا لقينا الاصليه هي الان واحد بلس تي. دونك كذلك المره الاولى نعوضو بواحد ناقص، وعاد نعوضو بزيرو. دونك عندي هو الان واحد بلس واحد ناقص ديال القاعده عاد الان واحد بلس زيرو. دونك الان واحد هو زيرو، وهنا تبقى هي الان جوج. دونك الريبونس هي الان جوج. دونك ريبونس دي. Dans la suite, on considère la fonction g de x est égal à 2 c'est 1 moins x si x أصغر قطعة من 0 و ax plus b si x أكبر أو يساوي صفر. دونك عندنا الدالة معرفة بجوج ديال التعابير. ملي تيكون x أصغر قطعة من 0 راه هاد التعبير ديالها، وملي تيكون x أكبر قطعة أكبر أو يساوي صفر هاد التعبير ديالها. وشنو كيعني ب x أصغر قطعة من صفر؟ يعني من لا كيسيون 3 الماتش 4 ملي يكون x أصغر قطعة من صفر يعني من على اليسار ديال الزيرو وانت هابط حتى للمعلم فين. وملي كنقول لك x أكبر أو يساوي صفر يعني من اليمين ديال صفر وانت طالع البليس لانفيني. دونك هنا فين كاين زيرو بليس وهنا فين كاين زيرو موان. دونك او ا و بي سون دو نومبر ريال، يعني ا و بي عددين حقيقيين، يعني جوج ثلاثة أربعة سا ديبون سيتياسيون اللي طالبين منا. دونك في لا ديزيام كيسيون قالنا بور كيل فالور دو بي لا فونكسيون جي كونتيني. دونك باش تكون جي كونتيني شنو خاص يكون؟ لا ليميت على اليسار من النقطة اكس زيرو خصو يساوي لا ليميت على اليمين في النقطة ديال اكس زيرو خصو يساوي جي ل اكس زيرو. في هاد الحالة اكس زيرو عندي شحال؟ راه هو زيرو. دونك غنمشي نحسب جي لي زيرو، عفوا هنا جي لي زيرو خصنا نلقاوه كي نحسبوه. جي لي زيرو غيساوي هو ا في زيرو بليس بي. غتقولي علاش حسبتي هنا وما حسبتيهاش الفوق؟ حيت هنا لتحت فين كاين زيرو، يعني هنا نقول لك اكس او يساوي الصفر، يعني اكبر او يساوي الصفر. دونك هنا كاين زيرو، اما هنا راه تنقول لك اكس غنقطع من الزيرو، هنا الزيرو ما كاينش. دونك فوالا هنا فين كاين زيرو، دونك هنا فين نحسب جي لي زيرو. دونك جي لي زيرو غتساوي ا فوا زيرو بليس بي، و ا في زيرو غتعطينا زيرو، تبقى عندي هنا غير بي. دونك نمشيو دابا نحسبوا ليميت زيرو موان ديال جي لي اكس، وليميت زيرو موان راه يعني ناخذ هاد التعبير. دونك ليميت زيرو موان ديال جوج على واحد ناقص اكس، دونك هنا عوضنا بزيرو غتبقى عندي جوج على واحد اللي هي جوج. دونك فوالا، ولا ليميت في زيرو بليس ديال جي لي اكس راه هو نفسو جي لي زيرو، يعني ليميت زيرو بليس ديال ا فوا زيرو تبقى بليس بي، دونك بي. دونك كيف قلنا باش تكون كونتيني خاص هاد الثلاثه يتساويو. دونك هذا ساوى جوج، دونك اوتوماتيكمون هادو اللي فيهم بي خصهم يساويو جوج. دونك لا فالور دو بي تكون ايكال ا 2. دونك لا ريبونس تاعها سي. في الكاستيون numéro 11 قالنا pour quelle valeur du couple AB la fonction g est dérivable sur R. Donc voilà la solution. Pour que g sera dérivable sur R خاص الشقاق على اليسار ديال x0 خصو يساوي الشقاق على اليمين ديال x0. دونك لا ديريفي à gauche و لا ديريفي à droite خصهم يساوي واحد العدد اللي هو L وكيخالف لانفيني، يعني يساوي واحد العدد حقيقي، جوج ثلاثة ناقص ربعة خمسة عشرة، المهم واحد العدد حقيقي. ونفسه الشقاق الخارجية على اليمين خصو يخرج لي هو اللي على اليسار. بجوج يعطيوني بحال هذا عطاني جوج، هذا خصو يعطيني جوج، عطاني ثلاثة هذا خصو يعطيني ثلاثة. دونك وهذا الشقاق على اليسار كيفاش كنحسبوه بلا ليميت. دونك لا ليميت على اليسار ديال اكس زيرو ديال جي لي اكس ناقص جي لي اكس زيرو على اكس ناقص اكس زيرو ياك. دونك كنحط حتى انا لا فونكسيون.
دونك على اليسار دونك راني نخدمو بجوج على واحد ناقص إكس، دونك غتولي وفي هاد الحالة إكس زيرو راه هو زيرو، حيت الإشكال عندنا الوحيد في النقطة زيرو، دونك أي دالة راه كتكون متصلة وديغيفا في مجموعة التعريف ديالها، دونك الإشكال في هاد الدالة عندها غير في الزيرو، دونك هو فين خصنا نفيريفيو، وديك الساعة تكون ديغيفابل سيغ إغ إلا كانت ديغيفابل في هاد البوان زيرو، دونك راه تكون ديغيفابل في إغ كامل، دونك إكس زيرو في هاد الحالة عندنا هي زيرو. دونك جي لي إكس ناقص جي لي إكس زيرو على اليسار، دونك غناخدو الليميت ديال زيرو موان، ياك الليميت ديال زيرو موان، دونك غناخدو جوج على واحد ناقص إكس ناقص جي لي زيرو، جي لي زيرو حاسبينو في لا كاستيون اللي قبل يعني هو بي على إكس ناقص إكس زيرو، وكذلك ديريفي أدغوات يعني تا هو بنفس لا ميثود، يعني ليميت إكس طونفير إكس زيرو بليس ديال جي لي إكس ناقص جي لي إكس زيرو على إكس ناقص إكس زيرو، ونعوضو ب أ إكس بليس بي ناقص جي لي زيرو اللي هو بي يعني ناقص بي على إكس ناقص زيرو، دونك هادشي بي مع ناقص بي، دونك كتبقى ديال لا ليميت زيرو بليس ديال أ إكس سيغ إكس اللي غتساوي أ، اختزلو إكس مع إكس، دونك نجيو نكملو هنايا، دونك هنا نوحدو المقامات تولي عندي جوج ناقص بي عامل لواحد ناقص إكس على واحد ناقص إكس، دونك إلا نشرنا الفوق غتولي عندنا جوج ناقص بي بليس بي لي إكس على واحد ناقص إكس، دونك إلا درنا أ على بي على سي راه هي أ على بي في واحد على سي، دونك كتولي عندنا جوج ناقص بي بليس بي لي إكس على إكس عامل لواحد ناقص إكس، ولا نشرنا حتى لتحت غنلقاو عندنا إكس ناقص إكس أو كاري، دونك وصلنا لواحد يعني واحد الشكل اللي هو نهائي، بحال هنا وصلنا ليميت زيرو بليس على إكس على إكس، وهنا وصلنا جوج ناقص بي بليس بي لي إكس على إكس ناقص إكس أو كاري، دونك هنا إلا نغومبلاسيو بواحد من هاد لي تخوا ولا من هاد لي كاتر، دونك إلا غومبلاسينا بدو يعني بالكوبل أ بدو و بي دو، دونك هنا شنو غنلقاو ليميت زيرو بليس أ باش نعوضوه بجوج، دونك تولي هي ليميت زيرو بليس ديال جوج إكس على إكس، دونك يعطينا جوج، دونك يعني ضروري يعني فورسيمون خصو يخرج لنا هذا تا هو خصو يخرج لنا كيساوي جوج باش نقولو راها ديغيفابل، دونك نجيو نعوضو غتولي هنا بي هي جوج بي لي إكس عاوتاني جوج إكس، دونك جوج ناقص جوج هي زيرو، دونك يولي عندي هو ليميت زيرو موان ديال جوج إكس على إكس ناقص إكس كاري، دونك إلا عوضنا تولي عندنا جوج في زيرو زيرو، وهنا لتحت زيرو زيرو على زيرو فوقهم انديتيرميني ياك، دونك خصنا نتخلصو من هاد الشكل غير محدد، دونك نديرو ريغل دو لوبيتال حيت عندنا زيرو على زيرو، دونك نقدرو نديرو ريغل دو لوبيتال، دونك يولي هو ليميت زيرو موان ديال جوج إكس بريم على إكس ناقص إكس كاري بريم اللي غيعطينا هو جوج على واحد ناقص جوج إكس، دونك إلا عوضنا هنايا بزيرو غتبقى عندنا جوج على واحد اللي هي جوج، دونك لا ديغيفي على اليسار في النقطة زيرو عطاني هو لا ديغيفي على اليمين في النقطة زيرو، دونك راه ديغيفابل ملي غيكون الكوبل كيساوي أ كيساوي جوج و بي كيساوي جوج، دونك لا ريبونس صحيحة سي بي.